جيت جيت ابو يعني. جيت هلكي. طيبين. وين بناتي؟ بناتك ماشي قاعد يصروا. شنو؟ انت جدا جمع قبل. تفضل. انت شنو كان قبل؟ شنو كان كيف؟ نجي من سفر بناتي ما نشوفهم، تسأليني شنو كان؟ وبناتي تقرا مع بناتي اللي ده ما سوا بس. لا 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 لا. بناتي ما بناتي اللي ده شك ما سوا. انت اكو بناتي تجي هنا. لا مدن ولا ابا جي. تيتا. يا بناتي. أمي. كم من التعب. الحمد لله. انت عارفة. ما شاء الله. هاي. كيف؟ مشيت السرحة ولا شو؟ مشينا السرحة أبا. كان قوي ما مو بتر. كيف الحال؟ الحمد لله. فاطمة يا بني. أبا جيب لنا شنو؟ والله ما أجيب لكم شيء يا بناتي إلا رحم الله بس. الحمد لله. ما شاء الله. لكن أنا هسه كله جدا مستعجل. دور نوديكم جميعا ترك. شيلهم وديهم وين؟ نوديكم جميعا نوديهم جمينا. يعني ما يمشوا جمينا. أما كلامك سيترى. شنو؟ ما يمشوا. سمع. أنا قلت ما يمشوا. يمشوا والله. أما ما خلينا نمشي جنبنا نقرو ونجي نهجو كلام فرنسي مش هنا جايين ده. أيوة. ما يمشوا. ما لا. يا لك ما يمشوا جنبنا. ما يمشوا كيف؟ ما يمشوا. أنا نوديم ده ليش أنت تعرفي؟ ما يمشوا. ما لي كلام جراي بس يمشي يقرو أديل يقول له. ما يمشوا. ما يمشوا ما يمشوا. أنا بس يكون. قوموا امشوا داخل أيانين ده بجيتوا من الزرع. قوموا. انت كمشينا جنبنا مع اخر ها؟ بابا كان جاي هجي الكلام ده، انت ما تسمعي انا بابا. نعم نسوي هوي. جنبنا نمشي نشوف وتاير الكبار، نمشي نشوف بيوت ماما اديل نقول اكل نجي ناكل شي في جارنا دي. كلامك ساعي نمشي. كان جد من هي اديل كي. انت كلامك كتير مرة. خاصة اقولك شقلي مخي كده. كلامي كتير كلامي ما سي. هسه جاي نشوفوا طيارة جاية يمشي ده كمان شفنا بيننا كده مع خير. نمشي معها خلاص قول لكي. خلوة تجري خلوة تجري ما تداروا خلوة تجري خلوة تجري ما تداروا ودوها تجري ودوها تجري ما تداروا ودوها تجري ودوها تجري. أوين بريزيدانت أوين مينسترات أوين ديبوتيات أوين أفوكات أوين جورناليست خلوة تجري لي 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 لي. خلوة تجري خلوة تجري ما تداروا خلوة تجري خلوة تجري ما تداروا ودوها تجري ودوها تجري ما تداروا ودوها تجري. جميلة جميلة ما كان جيلك شنو؟ أنتي بيك أنا كي بيك كده الميتا غتا. ما عندي بيك. بيك بقى ما أبا بالينا لا بالينا كلنا سي. أنتي كان نجلجي خوانا مشي شنو ده. يوم دي لا كويس أنت لك بيك بقى أبد ما تقبل ليلة ما عندي بيك. لكن انت دي كده بنيه نفره بيك انا كي داخل تشيلي انت لين كم بلا فوق زكسي زقيه تقول لي قلبك ما عندك. ما عندي بيك. اقولي بقلب ازرق انا كده انا ذاتك كل ذاتك تارلي والله. اكل تارلي. تارلي والله. ادي سيدك ده كان جاري له انت اكل تارلي. ميرد. انا نسيت ندور نوريكي كلامي. اوريغانا اسمك. انت قال في البيت ده انت يويت. عندنا ديفان دول جولينا داكم جابهم من كرادي ده. أنكل جابهم. دونك أقدر اللي قدام كده. تسمي ولا ما تسمي؟ كلام كده دول المنتد منتد منتد دول أنسى منك. كربين مش الأخوان كي هم كل أخوان كي بنات. كمل جانا سمك. أنا كمبل خلاص. شنو قاعد أقول كده؟ وريت لا بيكا جال ميتا كمبل تنتني بيكا أنا داخل ده بس نكتب فوق بس ده ما دارنيتا. كده ما هي من دي. والله بيك واي. هاك أمشي بيها. ميرسي أنكل. بس أنت راجل لما تصبروا. ها؟ وين بناتي تنين ده؟ وين أخوانكم تنين ده؟ قاعدين داخل أمي. أمشي نادم. خلي من نومك جاي نومك. وكده أمشي نادم. إنه قال كل جلدا قوي ما تدور قامي. شنو يا عمنا؟ ما الساجل يا أختي. ها؟ بو أنا سناديت كل ما أنتو ده ما شاء الله. حكيم. نعم. جميلة. نعم. دول ده أخوانكم. أنا جبته من در برا ده. كلام يقولوا بس. وأنتو إيال أنا أخوي. وأنتو أسمو كلامي ده. بني ده ما ولد ده إيال أنا أخوي. سمعتوا سي مشى در برا قاعد تاجر شيء ويجي يدبر. دونك أنا ما ندور الشغل كي يحصل بيناتكم. انتوا كله نفس واحد. سمعت حكيم؟ وكلك سؤال كنت انت الراجل ده بس تصبر. وكبير منهم بطن الكبير هو بس دنبس. قاعد تسمو سي ده بس نسي انا يلا نسي. سمعت سي جميلة. سمعت سي. سامع جماعة كيف؟ أنا مو قاعدة بس أجي. ما تخافوا شيء كلنا نبيها لكم. انتوا مع اخوان أنا البسوا وانتوا كنتوا تلبسوا. أسهر الجمعة مش خير خيار كره. أقول أني فين جماعة اللي أنا جمعة السين مع ناس جمعة مش. يا بناتي أنا من دربر هناك جمينا ماكو سوا جينا جمينا ده ما لي شغل آخر. عندي هدف يا جبتكم، عندي شغل في راسي ندور نسي عشان الحياة دي بقى صعبة هسه، ما مش الزمان هسه. شوفوا في دربر هناك بناء جريدة وكد ودى للكل نجحت. هسه نفات أبوها ونفعت نفسها وكربت الآخرين. ده ما بيجي نجاح. دونك أنا كل هسه ده الكل ما عنده صغير وما عنده كبير. Cour du soir ده كان وين كله نوديكم وفكروا. جمعنا دقادة صعب وبدور صبر. سموتوا سيا عيالي. خلاص قوموا امشوا ده. ده بس وصيتي لكم. Oui, André. Oui, monsieur. Bon, on est venu juste pour inscrire mes deux sœurs. Inscription. Oui. Ok, d'accord. Quelle classe? CP1, CP1. Quoi? CP1, CP1. CP1, CP1. Mais avant, ils étaient où? Ils étaient au village. Au village. Mais qu'est-ce qu'ils font? Bon, قاعد يصوروا بخنم ببقر. تم ظلمهم. مر عليه مثلا مقدم داو مشبات ده دولة دي دورهم. خلهم فور جمال قاعدين يصوروا ببقر بخنم في لداي تمتها كذا دي كسرات بتجي ماسي. على مرة ندورها في المجتمع التشادي ده أنين ندورو مرة في santé قاعدة، في éducation قاعدة، في أي مكان مرة قاعدة. مرة تقى مش راجل تقى بس. في خدمة كان مرة كي لا علم ده ما هو مرة تقى تجري. Mais pourquoi ما نعرف الناس وادين البرة خلي الداخل بالعاصمة كله مش اللي دارو بنات ما بقولوا والبرة كم كذلك. قراي ما هو اللي مرة. يفك هنا ويفترى سا. Donc ما قولوا ده شيء تلم ما في. كبار منهم كلها سجى يقولوا قاعدين. Donc هنا ده أنا بس directeur أنا école primaire هنا ده. عندنا cours normal يجي ب 7 à 12h30 دقايق. عندنا de 16 à 19h يكملوا كل دقايق. عشان هم دول هذا كان يشوفهم كده ما يلد ده ما يقدروا يقولوا ما يلد ده. يلد دوكا منهم وقاري أسطم ده ما يقدروا يقولوا. Donc كانت يبقى تخصصوا نكتم cours du soir يجي مش لأن بس. خلاص ما عندنا مشكلة، كان cours du soir كله خليه يقولوا. يمشي فيه يعلموك شغل بالطرف. Donc ال inscription هنا ده 3000. وتنتي avance انا 2 mois. و par char تنتي 1500. خاصة اصلا نسالك inscription اكو مو ننتي كريستانك في ذلك. ما عندنا problème. سلك اسمع يا تو. Bon, سوات ايوب. سوات ايوب. سوات ايوب. وإلى خديجة ايوب. وادي نحطها CP A وادي نحطها B عشان كده انت مني يجرو ادي. بس ما عندنا. ده reçu. تفضل. ميرسي. هسه ده reçu هناكم نمشي السوق نبيع لكم ardoise مع la craie و cahier دوني واي. أنا عندنا ألو. اللو ده شغل الجاي غرفة برا جاي غرفة في الباين لين كله bien sûr لكن هسه في école هنا كانوا غرفة جاي كتو غرفة ardoise. تغرفة ardoise و cahier deux lignes سميتي خديجة. أي نمشي سوق ونمشي بيت. وعلم بنجي غرو. Lundi تو. Waduha tegiri. Awin president, awin ministrat, awin deputeyat, awin avocat, awin journaliste, خلوة تجري. لي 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 لي. سوات كيف؟ جيت نعلمك alphabet. كويس. Okay. Da A, da B, da C. A, B, C, C, D, و D. D. حكيم أخوي قلت ده. دي وريت لك انت قلتي ودي لا كيف؟ دي. خلينا نجمع شيء ونبور. نجمو كيف؟ A B C D. A B C و D. هي هي هي، انتي انا راسك ذاتها لسه ما قدر فوق الكين تقعد تشربين، انتي قاعد علمها عيني قرايقة. انت ها؟ ماكي بس security قبل جيشي. والله إذا حقرين ويا قراني ولا تآميني تشوي طب كلب. A. A. B. B. C. C. D. D. هسه أنا صوتي كيف ويالك؟ أبا رجل لي داكو أبا ليه كرسي لا كل داكو هسه ما قدرنا كفين الجابة ده تك تك داكو هسه كمر نصوتي كيف؟ أبا نيكولو أول كان قايدة نورو قالوا بس يشيل شارج أنا أنكل. أبا نيكولو في ما خطر والتليفون كله بتان ساكي كيف تليفون سادة كانوا قايدة وبي يشيل شارج أنا هسه كده نسوكي كيف وده هل كنا البالة لوين بتان أنا؟ وأنا solution القالينا نمش بقى بوتشيكيرا نشيل الدين لكن كفينا بقى قالينا مشكلة. وده ينشيكي بس؟ ينشيني؟ لا ما كريم. أنا كان تعصبت كنا مش نخصل للناس لكن نجي نكفو فوق دين ده ونكفو فوق إكولا جينا. أنا ذاتك كان ترنجل كل مش الرجال جاي مش يسللوا لنا كلنا مش نسلي شالين نسوي فوق أنكل كان الفضل كل جروس أنا إكولا كل نكفو وننجمو ولا شفتوا كيف نرجع فوق بابا مرة. ولا شفتك كيف خديجة؟ أنا سويت بس ما. أنا أبي لنا ما نلقى لكن دين ده نلقى لنا إن شاء الله. خلاص أنت كان ما تبقي أبي لنا ده أنا نبقى أبات كلام أنكل أنا نبقى أبات نقدمه نجوا نداو. سؤال يا أختي. نعم. كلام الأورينال. خيري من اللي جيت بخنجرنا هني بدور لا نعم ياكل ولا الصخيرة بس. خلاص كان البيان كل ده أنا خدم بس. كلام أنا بابا بس ما أدري. نخدم بس. كان شنو كله نخدم. أنا كل دايان من سيد المغازلة 3000 كلام أردناس أنا بابا لكن كان لجينا جروزان قبلوا لي بس. ما عندنا مشكلة. كان خدموا هنتني جروزة هادر بنا قبلوا لها جروزة. نخدم كده. لحد وقت أنا أكل كان بدر كمان أنا خليه خدمي ده نمشي نجري ولا شفتكي كيف؟ كم أنا أردنا سنة بابا ما عنده مشكلة. Bébé, ça va? J'avais. فطور خلاص. فطور خلاص. امشي قايمي ولا تجيبه. شنو؟ patron قال لي دور الفطور. فطور ما جاب برا، ما سويتي برا. ها؟ سويتها. وما تشيلي تجيبي انتي. ولا هي رسالة قلتي تجيبيني انا. ويا قال لي نجيبي. امشي شيلي فطور جيبي انتي قلة الادب. انا كان نايم كان ما قيمتي ما يبقى لك كان بالسيل. مش انا شنو مش لا. خلي نمشي. ما تقدر تمشي. نمشي بس. إيه. سعاد سعاد. نعم. تعالي انتي بسمعني هنا ما تليفون. أنا مش السوق أنا بالرابع أخده ماشي الدنيا والصلاة ما كمان. امشي اجل اجل قبل تاني ما انت سهل به اللي تايا. مالك انت جيت بدري كده؟ ها؟ مالك انت اليوم؟ وقفوا لي من خدمة. بسم الله الرحمن الرحيم. أمانة جاي سألتك ده. انت براسك بس؟ ده كلام نفر شنو انت؟ نعم انا يوقفوني بخدمة وتسألني قرص. ما حجينا معك يجي انا رجال اديلك حجينا معك. تمشي كده تجي هسه بتان تقول لي تردوني من خدمة دول وأمانة شنو دول براسك دول شنو جاب ده كله كده؟ ما لما في مري توري كلام قرصك بس. ولقينك من خدمة ده أنا لما نكو شنو أنا ندور أمانة أجي ولا؟ عشان حجينا معك يجي أول سي. نقول لك أنا داكو وقف من خدمة داكو كان نفكر في مشاكل أجي. وده ما زي ما تقول لي الراس ما عندي كده. أما non, ça veut dire que ça va pas, أنت راسك ما ça va pas. أنا ما أخليك كلام راسك ما عدل ده أنا ما لما نبي ترجينك على خدمة ده أنا ندور قروسة. نقول لك راسك ما عدل ترى. أنا راسي ما عدل. La reçu يوم الو رمضان جاي هنا جاي بيت ايانا دورك ارجع ما كترى اي هسه بس كما فهمش الغاني في ريستوران هان قالوا مفوغر هسه بس عندك 30 minutes بس اجيب قالنا دور وتمشي دواني ركي دورة مرة تعجب وخلت تليفونها هنا قاجة ساكت. ألو نعم حبيبي عافي طيبين قاعد وين وانا جريم لك كده كي اي بو انا هسه كده ما فيني بيت عندنا موت اي كان داني سيرك سي سامي اوكي. Je dis que tu es malade, انت مرداني انت. سي كلامك. تفضل ويلك في البابل. ماشي وين؟ ما قلت انا ما عندي راس. كبلي بالي. ماني قبلها. كبلي بالي. ما تنتيني قول زان نقول ما نسي شنو؟ ما قايل. فتش انا ما جاي جوغل ما في البابل ده انا ما سمع. جميلة. نعم. ليل ناديتني دابا نجيت. أي. وانا لقيتك ده في مشكلة سؤال السخارة. أي كان أسمعك. نعمل بيكنيك. أتاري كلامك قاعد جدا سيء. قالوا شنو؟ جميلة أنا قاعد أتعب كلام ديما اللي تمشي لكوس ترسل عم باكر ديما ده قاعد اللي تكنيك وأنا درسها. أسمع كلام على الناس عديل. أوي ما يا تو ماشين بيكنيك. أنا بنات ولا لك ده ولا يداري شيء. طيب ما يداري شيء لكن فكري قولي. ديما بس كلام أنا بيكنا وأنيفرسير أنا بس ما ندور نسمع. سؤال. نعم أبا. تعالوا كيف؟ يا بناتي سهي من دار برا جبتكم من جمعنا، لكن هسه ظروفي كيف؟ ما سمحت لي. هسه شيء كي ما في، وحلال كي ما لقيته. في الليل ده نفكر كي حلال كي ما نلقى. وهسه شي في تخدمتك لقيت تخدم شيء ده بس. بقيت مردان ده كله تبي لي توا بيني عالجتني كتير الحمد لله الله يعجلك. هسه ده دليل واحد كي عندي ده إلا نقبل دار برا بس. لو سمع أبا. لكن أنا كم مشيت تخل وايد ندور نوريكم تلحانا نمشي إلا رجلين جداد تنين ولا تمرقوا برا وقعدوا داخل سدوا أشركوا مش اللي أنا جايب أشوف سموت. سامع أبا. والله مشيت جنبنا بقيت مردان كما لقيت بناتي ده وقدامها أنا خلاص إلا تاجر وسن. الله يأجرهم الله أنتم شغل اللي بيدوروا في الدنيا. اللهم آمين. والله كما هم ده ريما الحمد لله الله أنتم شغل اللي بيدوروا في الدنيا كله. عشيفة أنا فكر يلا وديتهم للكل أنا فرنسي. ولا ما ده من نفاني خلاص. صحيح. كان قاعد بسويت شغل انا در برا ده ما اكل. شلتهم وديتهم عند بس دخلتهم للكل ما نفوني هسه. بس كما هم ده وكده ما خلاص الا تاجبوا سني. وسي الوقت ده الله لكن هم كي بيقوا سبب كي انا جمد من المرض. الله يأجرهم ولا انتم شغل يدوري في الدنيا كله. صحتك ده هسه كله ما جاي ينشف. الله خليه ها انتوا كله اخوانكم برا برا كله خلوا عيالهم ده يودوا كل اخر. بناتك انت كتبتم الكل ده كله فكر عديل. أوين président أوين ministre أوين député أوين avocat أوين journaliste خلوة تجري لي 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 لي. سوات. نعم. تعالي شو ليش هذا تعالي. طيب. سمع. يا توسع ناديت كده كله. خير بس. شفت خيري بناتي خدمي أجيل تقشي تخسي التاسة تخسي القرقانة يارات. J'ai beaucoup apprécié. واخر ندور نوريكي كلام انا امني صبر شيء كده ما عندك. انا وقفوني من خدمي، من قلت لا وقفوني من خدمي لا سوينا مشكله هسه قاعدين. بس حاضر توري لي قال كي ما كلام في كلام وقفيني لا ما لما يتدورا كلام أمانة قبس دورا قرصة. أنا قلت لها أبو هرنا زفنا وراس فاتت. Dieu merci ربنا ربنا اوكي. فكر قلت لي نمشي فتش ناخد مرة آخر وكيف تأخر أشوف المرة بس ألقاك تفكر لبنيتي هسه ده قال شفتك آخر ناخد كنت في سنة الله الرسول أخدك أتقولي ما بنيتي ده أنا في فكري تمشي تشاوري قبل ما نمشي مثلا قالكي دول تأخر نشاوركي قبل عشان انت بسيطة الامور سالكي تمشي تفكر تمشي تشاوري تشوفي شفتك خاصتي كمان توري ده بس انا عليكي فقط بس فضلي مش شغالين. سعاد كيف حالك؟ Ça va الحمد لله. طيبة. ده عافية. إن شاء الله. طيبين. ما أخبارك؟ الله يبارك. كيف البيت؟ طيبين. الحمد لله. الله يبارك. كيف التحركات؟ والله الحمد لله. ما شاء الله. هذه سنين. لا ريتك. عافية بس. عندي مشاكل مع آدم ده بس. مشاكل آدم هكذا؟ مشاكلك شنو؟ والله يا ما دقة ما مرت سو مشاكل كي وفاتت وكمان والله ده بس أنا كي قاعد أفتشها كني دور الدليل كي مرة تجيب بالبيت كل ما لقيتها وهو كمان هنا سمعنا الباسي دول لقر كي يدور قلب التنقل ياخدني أنا. وأخيرا ده والله مشاكل سوات. ده مرة لهم في بيتها ده ما أفضله. تاخدي وتبني ما أحسن. أخيرا ما ينوت مرة لكن أنا ده لساني جدا ندور نجري وبتان شفت راجل لما مرت آدم ما مرت ده لين جرام كتير فوقي ما نقدر أنا كي ناخد آدم نبي لي قاسي. أخيرا ولا يقدر جري تجري وتبني ما جوابه ولا بروبلم. كان تقدروا تلقوا لي أمارة آخر ما أدري أنا ده ولا كان تقبلوا لي أمارة أنا ده ما نقدر أخيرا ده ما نقدر. والله على كل سؤال أنا ده كان شوية ده ما مشكلة أنت شليتا أنا كل جاي pour une semaine 10 jours كده نقبل لا شليتا tu réfléchis بعدين نقبل وتيم دون un résultat كده أنا شوف أحسن هسه كده رد باستعجال ده كله ما بجي. على كل حال prends le temps de réfléchir. سامي. اوكي. رلوك أنا جدا ناخد رجال كم خليتهم هناك؟ انت كما تاكل بشجوة ده انا قلت خليك ده. السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم السلام. ابي صوت. شنو ساكي ألم جيتي لنا تريست كده؟ شفتك آخر ناخد كنت. عندي مشاكل. مشاكل؟ عندي مشاكل مع راجل أمن دي. أي؟ شوف وقت التردو من خدمة ده. أي؟ ما مرت راجل أباتها وفاتت. وهسه وقت قبلوا في خدمة كمانين. قبلوا في خدمة؟ أي؟ ده ما الله يبارك له، ده ما مبروك له. بس قال ياخديني قال. ياخديكي. ياخديكي انتي. وأول ليعته. ده ما الله فتح لنا. شوف كلام ما لقيت جدا. بونا دول كل يكسر أنا يبيله وتصير، انت ما يبيله موتور ولا بسكليت. انت دي بنيدي بأقولكي بس. لا انت ده. بني جابهم لي يقروا ولا جابهم لي تام تاخد اجر الدابة هي في sixième بس خلاص تاخد. انت دي افي معاكي بس. الله فتا كدور تاسدا فالحسادي. جميلة أختي، أنا دي ما جيت لناخد، أنا جيت نجري ما أختي جينا ده قراية جينا فوق ما أدري ما كلام من أخيري. ودار راجل ده ذات الشيفي هو عند لينجا جماعة مرتجع في بطنه. ده بس كلام. دونك أنا كي كامل مراجل لما نقدر ناخده. ما تقولك بس الفقنا هتونا ما تدورورا. راسي وجعني ماشي. ما تاكلي فلوة. والله انت دي والله مخك كده عندك شنو كله ما نعرفه. بنا جولي قراي ولا جولي لي اخي دي. سيد جرات دورة تابع انت. سيد المال انا شنو خلينا هناك يا اخي. السلام عليكم. وعليكم السلام. صوت قايدة. صوت ما فيها، ما لا تفتشيها. جي ندور نشوفها بنيتي. بنيتي ما انت مشيت خليتيها. ده بتجي ندور نشوفها. انت مشيتي قلتي خليني نفتش مرة اللي عندها الراس، مرة اللي عندها الراس ده لقيتها. Donc c'est pas possible, s'il te plaît. الله عليك خليني نشوفها بنيتي. Non, non, non. الله عليك. Non, non. الله عليك. Non, au revoir. Nous allons passer directement à l'exemple. Factoriser ax qui est égal à 9x carré moins 16. Nous voulons illustrer les différentes formes d'identité remarquables qu'on a vues ce jour. A est égal à 2x, n'est-ce pas? Et B égal à... خلوة تجري ما تداروا، خلوة تجري، خلوة تجري ما تداروا، تجري ودوها تجري ما تداروا، ودوها تجري، ودوها تجري. أوين président, أوين ministère, أوين député. Nous allons nous entretenir sur qu'est-ce que la sémiologie. La sémiologie est une science qui étudie les signes et les symptômes. خلوة تجري، خلوة تجري ما تداروا، خلوة تجري، خلوة تجري ما تداروا، ودوها تجري، ودوها تجري ما تداروا، ودوها تجري، ودوها تجري. ببيوتهم غبغرو. Ça te fait mal? Tu as des gastrites? Le bébé développe bien. Madame, tout va bien chez toi. Maintenant, tu vas aller faire l'échographie. Et puis, on va voir l'évolution du bébé. Ok? Merci. Ok. Passe le bulletin. Ok, merci à tout à l'heure. Merci d'avoir. Après la suivante. الحمد لله، الحمد لله. وين أمي ما شفتها؟ أمي كدي ها مشت في جيجر قدام هنا ده. أيه عندهم سمايك مشت تشيب وبتجي. كيف حالك؟ ما شاء الله. كيف جلدك ده؟ الحمد لله هسه انا عافي عافي. خديجة كل سلمتك كتير يا بنتي، ما جبتوها. الله عندها خدمة أول تيجي لنا نجوك، لكن مشهد عليه أبش وردو أفكتي في أبش. لا أدي مرة الحمد لله ما بقى لا قراي كله بدا وكده قال نسلمك كتير كده. لا يا ما هي تجي سلمتها كتير. الله يدرك يا بناتي. شوف لك الناتشر أنا كل نقول يومين ثلاثة ما أدري. بدي أشرب لبن قلبي، أشرب كما شغلك أنا كيفان أنا جنبي منك. أنت يا أختي وقت أنا قاعد أصور قاعد أشرب فوق بس. يا ودان ناتشريلا ناتشريلا أشرب زيادة. أبا ده كان تلقاني اثنين ثلاثة زيد دورة فوق. زين نزيد لكم إن شاء الله يا عيالي، إن شاء الله نزيد لكم ما شاء الله. هي أنا هسا أنا كل كم وديت بناتي لك كلها ما يمرقوا مشي لا هي من هنا لقدام ده أنا نودي بناتي يقولوا ما أدري ما نخط مقول في بيت ساكت. خلوة تجري خلوة تجري ما تداروا، خلوة تجري خلوة تجري ما تداروا، ودوها تجري ودوها تجري ما تداروا، ودوها تجري ودوها تجري. أوين بريزيدانت أوين مينسترات أوين ديبوتيات أوين أفوكات أوين جورناليست خلوة تجري. لاي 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 لاي. خلوة تجري خلوة تجري ما تداروا، خلوة تجري خلوة تجري ما تداروا، ودوها تجري ودوها تجري ما تداروا.